السلام عليكم، كيفكم يا جماعة؟ إذا حضرتوا قصة الجزء الأول من لعبة هولو نايت أو لعبتوها أكيد بتعرفوا قديش القصة غامضة وعميقة وكل تفصيلة في وراها معنى. واليوم جاي أكمل اللي بلشت فيه. رح نغوص سوا بقصة الجزء الثاني سيلك سونج أغنية الحرير، ونشوف شو صار مع هورنت بعد نهاية الجزء الأول وإيش هو العالم الجديد اللي راح تواجهه. قبل ما نبدأ بذكركم بالدعم المهم، زر اللايك واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. نهاية لعبة هولو نايت الجزء الأول ما كانت نهاية اللعبة، بالعكس هون بلشت رحلة جديدة مع البطلة الجديدة هورنت. في هولو نايت سيلك سونج احنا مش بس بنكمل القصة، احنا بندخل بعالم جديد اسمه فارلوم، مملكة ملعونة غريبة وغامضة، وهورنت ولأول مرة بتكون هي الشخصية الأساسية. بس كيف وصلت هورنت لهناك وشو صار معها بنهاية الجزء الأول؟ بصراحة اللعبة ما بتحكي بشكل واضح كم سنة مرت، بس من التفاصيل اللي شفناها واضح انه مر وقت طويل ويمكن اجيال. واللي بوضح هذا الشيء هو تحول هورنت الجسدي، لانها في هالونست كانت بنت صغيرة، بس في فارلوم كبرت وصارت اسرع واقوى وخطيرة جدا. اللي صار معها خلال هالسنين مش معروف، بس اكيد مرت بتجارب قوتها، خاصة انها بنت ملك، وبتحس انه تطورها بسبب التجربة والمعرفة والوجع اللي مرت فيه. وبنشوف كمان من طريقة حكيها مع باقي الشخصيات إنها بتعامل الكل على إنهم صغار أو أولاد حتى لو كانوا أكبر منها بالشكل. وفي منهم كان ينادوها بلقب العتيقة أو القديمة، ممكن لأنهم بيعرفوا أصولها ومكانتها الملكية. بس الإشي اللي بنعرفه أكيد إنه أول ظهور إلها بتكون أسيرة ومقيدة، وانجابت على أطراف مملكة فارلوم وهي محطوطة بقفص. طيب مين اللي أسرها وليش؟ هون بندخل بأجواء فارلوم. المملكة هاي بتحكمها قلعة ضخمة، ومن جوا القلعة في جماعة دينية اسمها كنيسة البعيد. هاي الكنيسة بتحكم كل إشي بالحديد والنار، بتعلم الناس الطاعة والخضوع، وبتحط فوق رؤوسهم تعاليم خانقة بتكسر الإرادة وبتمحي الرغبة. هاي الجماعة مش بس بتبعث مبشرين، بتبعث عملاء وخدم وحراس عشان يطاردوا النساجين. وفارلوم مش أي مملكة، لأنها بتعتبر الأرض الأصلية اللي أجت منها سلالة النساجين، اللي أصلا هورنت بتنتمي إلهم من جهة أمها هيرا. النساجين كانوا حضارة عظيمة، بس بعد ما الكنيسة سيطرت اندثروا. بس حرير النساجين ظل مطلوب، لأنه حرير مش عادي وفيه طاقة، بعطي حياة وقوة، وبشغل أدوات المملكة كلها، يعني زي الوقود السحري. بس النساجين نفسهم انقرضوا أو هربوا، زي ما هربت هيرا وقبيلتها عشان يعيشوا في ديب نيست. ومن وقتها والكنيسة قاعدة بتبعث عملاء يطاردوا بقايا النساجين ويجروهم للقلعة عشان يستخرجوا منهم الحرير ويكملوا مشروعهم اللي اسمه فارلوم الأبدي. وفي منطقة اسمها المهد بنلاقي أدوات مصممة عشان تمسك النساجين، مربوطة برموز خاصة بتمنحهم يستخدموا الحرير تبعهم. وفي لافتات مكتوبة بتوصف المهمات اللي تم فيها أسر النساجين، وبيقولوا إنه في عدة أشخاص من الكنيسة راحوا ضحايا عشان يمسكوا واحد بس. واحدة من اللافتات بتقول إنه في نساجة مقسمة ل8 أجزاء، وهي آخر واحدة من عائلتها، وصارت ضعيفة بسبب تقدمها في العمر. تم أسرها في أطراف صحراء بحر الرمال، وإنهم خسروا 7 منشدين و9 مبعوثين بس عشان يمسكوها. ومن خلال هذا الكلام بتبين إنه الكنيسة مستعدة تخسر جيش كامل عشان حرير واحد. وهون بتتوضح القصة أكثر، بما أنها هورنت بنت هيرا واللي هي من نسل النساجين، أكيد وقعت تحت مراقبة الكنيسة، ومن المؤكد إنهم حاولوا يصيدوها وللأسف نجحوا، وتم حبسها في سجن مدمر وجابوها على أطراف فارلوم. لكن بفعل الصدفة أو القدر قدرت إنها تهرب من القفص وصحيت في مكان غريب عدائي مليان بالخطورة. ومن هون بتبدأ رحلة هورنت في فارلوم اللي إلها 3 أهداف رئيسية: تحرير نفسها من قيود الكنيسة والحرير اللي رابطينها فيه، استرجاع إرثها كنساجة وأميرة وبنت الملكة هيرا، التحول لشخصية رمزية كقائدة وقدوة ورمز جديد للمملكة. في البداية هدفها الأساسي إنها تهرب عشان تتخلص من الخيوط اللي رابطينها فيها وتفك حالها من قبضة الكنيسة. بس هذا الحكي مش سهل، لأنه طالما المنشدين عايشين راح يلاحقوها. وفوق هيك في مرض جديد ضارب المملكة اسمه المسكون، مرض مصنوع من الحرير بيأثر على ذاكرة الحشرات وبيخليهم ينسوا حالهم وينجنوا. حتى هورنت مع إنها نساجة مش محصنة 100%، بس على الأقل عندها القوة عشان تواجهه. عند مقعد الراحة في منطقة بيلهارت المسكونة، لما هورنت توقف عشان تريح حالها، بنلاحظ إنها إذا خففت من حذرها الخيوط بتبلش تلف حوالين جسمها، ومش أي خيوط، هاي خيوط حرير قوية وصعب الواحد يهرب منها. بهاللحظة بنفهم إنه هورنت مش بس بتحارب الوحوش اللي قدامها،
هي كمان بتحارب مصيرها لأنها جزء من هالمكان ومن الخيوط اللي ماسكة كل شيء حواليها. وخلال محاولة هروب هورنت من فارلوم بتبدأ تكتشف أشياء غريبة عن المكان اللي هي فيه، وأحداث بتحمل مفاتيح لنجاة المملكة نفسها. بالبداية كانت مترددة إنها تساعد في خلاصها، بس مع مرور الوقت تكتشف إنه حريتها مش مفصولة عن حرية المملكة اللي هي فيها. أما الهدف الثاني في رحلتها إنها ترجع تكتشف ماضيها عشان تسترجع إرثها كنساجة عظيمة. قلعة فارلوم اللي هي مركز الكنيسة مبنية فوق أنقاض حضارة النساجين القدامى، وهاي الحضارة كانت عريقة جدا لحد ما سقطت على إيد الجد حرير. بالمملكة كان في مزارات وشواهد بتحكي عن ماضي النساجين محفورة في الحجر ومعقودة في خيوط حرير بأحلام ملونة، وكونها هورنت من نسلهم كانت قادرة إنها تربط هاي الذكريات وتورث القوة والمعرفة من أسلافها من خلال مهارات الحرير. وفي كثير من المعابد القديمة فيها رسائل زي هاي: ابنة الأرض البعيدة، نحن من تبقى وانتظرنا طويلا، اربطي قوتنا مع قوتك وارجعي لنا المستقبل الضائع من المملكة المسكونة. علامة النساجين موجودة في بقايا عشوش الحرير القديمة بعمق فارلوم. هاي المناطق ما بيقدر يوصل إلها غير النساجين اللي بيعرفوا يعزفوا على أوتار الحرير بطريقة خاصة، وإبرة هورنت هي المفتاح لها الأسرار، ومن خلالها بتكتشف تكنولوجيا وتاريخ وعلم أجدادها. طبعا هورنت مش بس ورثت ميراث النساجين، وبالإضافة بأنها من عائلة الملك الشاحب، يعني نسبها عالي وشبه ملك وحاكم على الممالك. وعشان تحرر فارلوم لازم تهزم جدتها الحرير، وهذا مش سهل أبدا لأنه بتوجب عليها تستخدم كل قوتها الداخلية عشان تنجح. أما هدفها الثالث هو هدف داخلي لرحلة التحول الشخصي. بالبداية هورنت كانت حذرة من فارلوم وسكانها اللي صاروا متوحشين بسبب مرض المسكون، هذا المرض اللي خلى الحشرات تفقد عقلها وتتحول لوحوش. وبخصوص اللي ما فقدوا عقلهم كانوا يحكوا عن هورنت إنها بعيدة وما بتفتح قلبها لحدا، وهي بنفسها كانت تحكي: أنا مجرد عابر الطريق وما بدي مشاكل، بس اتركوني بسلام. كانت ما تهتم بمصير الناس، وكانت بس ترفع إبرتها لما تكون في خطر. بس ما قدرت تظل بعيدة وباردة لفترة طويلة، لأنه شعب النساجين هم اللي بنوا أساس فارلوم وكانوا محترمين كثير، والناس لسه بتقدرهم حتى بعد كل هالسنين. خلال اكتشاف هورنت أسرار فارلوم صارت رمز وأمل لأهلها، الناس وثقوا فيها وحطوا آمالهم عليها لتنقذهم، وبالمقابل هي صارت تبني علاقتها بالمكان وتساعد الناس وتدافع عنهم. بالإضافة إنها أخذت بيت خاص فيها في بيل هارت كرمز إنها صارت جزء من هالأرض. لكن مع تقدم هورنت في اللعبة بلشت تحس بالصراع الداخلي، لأنه فيها رغبة طبيعية موجودة بالكائنات اللي مرتبتها عالية، إنهم يسيطروا ويتحكموا بالناس ويكونوا هم محور العبادة والقوة. بس هالرغبة ما كانت قوية عندها كفاية عشان تسيطر عليها، لأنها نص ملك ونص من جنس النساجين، وكان جانب النساجين بيغلب على الجانب الملكي. وفي حوار إلها مع القائم بالرعاية سألها بنبرة فيها شك: هل أنت ناوية تسيطر علينا وتصيري الملكة اللي فوق الكل؟ لأنه أنا بعرف طبيعة النساجين والملوك بيحبوا يكونوا مسيطرين. هورنت ما أنكرت واعترفت بكل صراحة إنه في جزء منها عن جد بده هيك إشي، والسيطرة مزروعة بدمها من يوم ما انولدت. بس في جزء ثاني منها برفض هالفكرة، وهالجزء كل يوم قاعد بكبر أكثر وصارت توقف بصفه. بس هي ما بدها تكون ملكة ولا تكون فوق الكل، كل اللي بدها إياه إنها تتحرر وتعيش حرة عشان تحرر باقي الحشرات من القيود اللي حبستهم تحت حكم الباهتين. بالفصل الثالث هورنت بتقرر تتحمل مسؤولية الكارثة اللي قاعدة بتدمر فارلوم. الفراغ الأسود بلش يبتلع المملكة شوي شوي، والأرض كانت ترج من صرخات جدتها الحرير. بهاللحظة هورنت كانت بتقدر تختار الهروب، خصوصا إنها غريبة عن المكان ومجرد سائحة، بس هي اختارت تضل وتواجه وتشوف كيف ممكن تصلح الأمور. في حوار إلها مع ليس صديقتها من العالم السفلي قالت لها: مش رح أكون حارس لمملكة ميتة مثل ما كنت في هالونست. صحيح الرابط اللي بينها وبين فارلوم مش بنفس القوة اللي كان بينها وبين أرضها الأصل، بس كان في إشي جواتها عبارة عن نداء ما بسكت وبكبر كل يوم، وكأنه هذا المكان صار جزء منها. وبالنهاية بتصير جواها لحظة تغيير حاسمة. من خلال الذاكرة الحمراء بتشوف مشهد من ماضيها بيفتح قدامها باب جديد، بكشف لها أشياء ما كانت شايفيتها عن حالها وعن رحلتها وعن الطريق اللي قدامها. الذكرى هاي غيرتها وخلتها تفهم مين هي فعلا وشو لازم تكون. بعد كل شيء مرت فيه من السجن والهروب للبحث عن الذات ومواجهة التاريخ والقدر، بنوصل مع هورنت لنقطة التحول الأهم في قصتها. بنشوف لحظة خاصة جدا في مواجهة مع الذات، لما هورنت الماضي بتتبدل بهورنت اليوم، الشخصية الجديدة اللي انولدت من خلال المعاناة والمعرفة والتجربة. وبهاللحظة بتحكي: كنت أعرف شو هي الأمنية،
وكنت عارفة تماما الثمن اللي لازم يندفع عشانها، واليوم بعد كل هالسنين، بعد كل التعب والضياع، صرت أفهمها أكثر. القوة مش بس بسلاح ولا بالحكم، القوة بالعقل وبالرحمة وبالقدرة إنك تدافع عن اللي بتحبهم. القوة بتخليني أعيش بعالم أحسن من اللي كنا فيه، أو حتى أبني واحد جديد على طريقتي. وهاي كانت أمنية أمي ومعلمتي وأنت. هاي العبارة بتلخص كل اللي مرت فيه. العقل ورثته من أمها هيرا ملكة العناكب، الرعاية أخذتها من السيدة البيضاء اللي ربتها وعلمتها الهدوء والحكمة، والمخلب والقوة القتالية اتعلمته من فسبة ملكة خلية النحل اللي دربتها وسلحتها باسم البقاء. هذول الثلاث صفات مش بس أجزاء منها، صاروا هويتها. وبها النضوج صارت هورنت بتملك القدرة الحقيقية إنها تغير مصير فارلوم بدل ما تهرب منها. هذا النمو بلمح إنه هورنت صارت تملك القدرة تغير مصيرها وتفتح مستقبل جديد. وعشان هالتحول الرهيب بتحصل على هدية ثمينة جدا، وهي الزهرة الأبدية، وهي وسيلة دفاع ضد الفراغ اللي قاعد بيلتهم فارلوم. الزهرة كان معها رسالة بتحكي: اشهد يا أول نور، انت الوسيلة الوحيدة اللي معنا عشان نقدر نواجه فيها هالفراغ اللي ربط عائلتنا من زمان وما تركنا نعيش بحريتنا. انطلق يا طفل قوي وخذ هالذكرى وانتزع منها الفراغ وتحرر من مصيرنا الحزين. بس مع كل هالتغيير القصة ما بتعطيك نهاية واحدة، القصة بتنتهي بصفحة مفتوحة، وكل نهاية فيها بتعتمد على تصرفاتك وقراراتك والأشياء اللي هورنت اختارت تعملها أو تتجنبها. ممكن تختار إنها تضحي بحالها وتنقذ المملكة، ممكن تختار إنها ترجع للفراغ وتختفي، وممكن تختار السيطرة وتصير ملكة على فارلوم. كل خيار له معنى، وكل نهاية مدعومة من الفهم العميق للعبة. مثل الجزء الأول من هولو نايت، سيلك سونج فيها نهايات مختلفة بتحدد كيف تنتهي رحلة هورنت بالمملكة المنهارة. كل نهاية إلها تأثير كبير على مستقبل هورنت. وكمان القصة الكبيرة للعبة في نهايات انتصارية وفي نهايات مأساوية. رح نشرح جميع نهايات اللعبة ونشوف شو معناها وكيف بتحققها. هاي النهاية لما توصل هورنت لمنطقة كبيرة ومهمة اسمها القلعة. هناك بتلاقي جدة الحرير وبصير القتال الكبير بينهم. المعركة ما بتكون سهلة، بس هورنت بتقدر تهزمها وبتعمل خطوة مصيرية وإشي اسمه بيندينج، يعني بتربط قوة جدة الحرير وبتسحبها إلها عشان تصير الوريث الجديد للقوة هاي وبتتحول لملكة النساجين. بس هون لازم ننتبه إنه هاي النهاية ما بتحرر المملكة وما بتتحرر من سيطرة الحرير، بالعكس النظام نفسه بظل موجود وخيوط الحرير بتظلها منتشرة. بس الفرق إنه جدة الحرير راحت وهورنت صارت مكانها. وهون بيجي المعنى الأعمق، هل هورنت راح تستغل سلطتها بطريقة مختلفة وتخفف من معاناة الشعب، ولا راح توقع بنفس الفخ وتكرر نفس دورة السيطرة اللي كانت ماشية من قبل؟ اللعبة ما بتعطي جواب واضح وبتترك الموضوع مفتوح لتفسيرنا. وفي تفسيرات إضافية ظهرت زي إنه جدة الحرير كانت نايمة بمكان اسمه المهد، أو إنه الحشرات بالماضي تم حقنهم بخيوط حرير عشان يعيشوا أطول، وهذا اللي بيخلي هورنت قادرة تتحكم فيهم بعد ما تصير ملكة. هاي النهاية هورنت وهي بتستكشف المملكة بتلاقي قطعة غريبة بمنطقة ميتة وملوثة. هاي القطعة اسمها البذر المشوهة. لما تمسكها بتحس كأنها لعنة داخلة بجسمها. بعدين بتروح عند شخصية غامضة اسمها جرايروت عايشة في غابات اسمها شيلود. هاي الشخصية مش زي باقي الحشرات، شكلها غريب وكأنها طالعة من الأرض نفسها ومربوطة بجذور قديمة. لما تعطيها البذرة المشوهة جرايروت بتعمل طقس غريب وبتغرز اللعنة في جسم هورنت وبتصير محدودة، ما بتقدر تعالج نفسها زي قبل، وقدراتها بتصير مقيدة، وكل معركة بعدها بتصير أخطر بكثير. المصيبة إنها وهي ملعونة لازم تواجه جدة الحرير داخل قصر المملكة. القتال هون بيكون مرعب لأنه هورنت داخلة ضعيفة ومكبلة، وإذا قدرت تنتصر عليها برضو ما بيكون خلاص ولا تحرر. بالعكس المشهد بفرجينا إنه اللعنة ما تركتها وبتلعتها هي والجد حرير مع بعض، وهيك تحولوا لتجسيد متحجر وكأنه بقايا حجر أو خشب ميت، ومعهم شرنقة غريبة مبينة كأنها بداية مولود جديد وهو الطفل المشوه. النهاية هاي بتعطي إحساس إنه هورنت ما خلصت المملكة ولا أنقذتها، بالعكس صارت جزء من لعنة أكبر، وكأنه القصة بتلمح لولادة كائن غامض ويمكن يكون ملك ميت أو مجرد وجه جديد للظلام اللي مسيطر على فارلوم. هاي النهاية بتبين إنه هورنت مش جاية على المملكة بس عشان تورث العرش أو تأخذ محل الجد حرير. هون بتبين إنها عن جد مهتمة بمصير المملكة وأهلها، وطول الطريق بتساعد المخلوقات وبتترك انطباع إنها بدها تغير النظام للأفضل مش بس للسلطة. بعدين بتيجي الشخصية اللي اسمها الوصي
وبساعد هورنت وبعطيها أدوات ومعرفة قديمة عشان تبني فخ رهيب تمسك الجدة حرير وتقيدها فيه بدون ما تقتلها. وبداخل قصر المملكة هورنت بتقاتل الجدة حرير، ولما تغلبها ويشتغل الفخ بتصير المفاجأة، لأنه الفخ مش بس مسك الجدة لكنه فتح كمان قوة الفراغ المرعبة المدفونة تحت المملكة. هون الجدة حرير بتفقد السيطرة والمشهد بصير فوضى، وبنتها ليس بتدخل وبتهاجم هورنت وبتحاول تحمي أمها، وبنفس الوقت المملكة كانت تنهار. النهاية هاي بتخلينا نتساءل بعد الثمن اللي دفعته المملكة، هل هاي الحرية أفضل فعلا، ولا يمكن حياة الناس تحت حكم الجدة رغم قسوتها كانت أهون؟ هون القصة بتأخذ منحنى أعمق، لأنه هورنت بتغوص بعالم الفراغ باستخدام الزهرة الأبدية واللي بتحميها من تأثير الفراغ، وبتواجه ليس اللي صار عليها تأثير الفراغ بشكل كامل. بعد ما تهزم ليس بتحاول تنقذها، وهون بتتدخل الجدة حرير وبتضحي بقواها عشان تساعد هورنت تفك ليس من سيطرة الفراغ. بس الخطر ما خلص، لأنه فجأة خيوط الفراغ بتبلش تهاجمهم وكأنها بدها تبلعهم. وهون بظهر المشهد اللي قلب الموازين. الفرسان اللي من عالم هولو نايت القديم وبالأخص الفارس نفسه بتدخلوا وبنقذوا هورنت وليس من مصيرهم. النهاية هاي بتخلينا نشوف الفراغ بذوب حواليهم، وخيوط الحرير الملوثة بتختفي شوي شوي، والمملكة تدمرت جزئيا، بس كأنها أخيرا عندها فرصة جديدة. هورنت ما بتصير ملكة وما بتستلم الحكم، لكن بتبين إنها أخت الفراغ، الكائن اللي واقف بين النور والظلام وبين الحرير والفراغ. هاي النهاية مش زي باقي النهايات، لأنها مش معركة ولا قرار مصيري، هي أقرب لمشهد سري تحصل عليه إذا عملت مهمة جانبية غريبة. المهمة بتبدأ مع شخصية اسمها السيد فطر، وهو مخلوق غريب بتشوفه بمناطق مختلفة بالمملكة، وكل مرة بتلاقيه وبتحكي معه بيحكي كلام غامض، يعني مثلا عن سقوط ممالك وقيام ممالك ثانية، وبتكتشف إنه مش مجرد شخصية فكاهية، هو رمز لفكرة أعمق، وفكرته إن الممالك إلها عمر، ولما يخلص وقتها بيبدأ عصر جديد يأخذ مكانها. إذا كملت مهمته ولقيته بكل الأماكن المطلوبة وبعدين خلصت القصة الأساسية للنهاية الحقيقية، بظهر لك مشهد إضافي بتشوف فيه السيد فطر وهو بطير بالسماء فوق المملكة وكأنه بغادرها، وبعطي إحساس إنه حقبة فارلوم خلصت وإنه في زمن جديد راح يبلش. النهاية هاي مش عن شخصية معينة بحد ذاتها، هي بتفتح لك زاوية أوسع بأنه قصة اللعبة مش بس عن أبطال وأشرار، بقدر ما هي عن دورة حياة كاملة، ممالك بتولد وممالك بتموت والزمن دائما ماشي لقدام. وبخصوص وجود السيد فطر فهي لمسة فلسفية للعبة، كأنها بتقول المغامرة ما خلصت وفي أشياء لقدام لسه أكبر. وهيك يا جماعة بنكون وصلنا لنهاية الحلقة وغطيت كل نهايات اللعبة، كل نهاية كان إلها طعمها ومعناها. إذا عجبك المحتوى اعمل لايك واشترك بالقناة عشان يوصلك كل جديد، وشارك الفيديو مع أصحابك اللي بيحبوا اللعبة، وبشوفكم بالفيديو الجاي إن شاء الله.